جدا يلي بيعمله احمد ابراهيم. لاحظوا باي طريقه قدر يبعد عن باسل بوجي، عم بفرجي.